واضح انه في اقبال كثير على حمص الكسيح. لقد تغيرت حياتي بعد أن أكلت الحمص. كان هي زمان، يمكن من 15 20 سنة، كانوا معلقين عندنا قارمه بوسط البلد، فكان مكتوب عليها الكسيح ما له مثيل، فلليوم يمكن القارمه موجودة. حمص حمص يا غالي، هيو جوا السندويشه. شو أول كلمة خطرت على بالكم بعد أول لقمة؟ كثير كثير زاكي وأزكى إشي، يعني الواحد يبدأ فطوره بحمص. أهم إشي أفطر الكسيح، أنا ما في بعد حمص الكسيح. وهيك بلشنا التحدي. أحمد خلص خلصت. فيها مخلل، فيها بندورة، وفيها خيار، والمنتج الأساسي حمص. فشكرا كثير للكسيح وشكرا لوجودكم معنا اليوم. أحمص حمص حمصنا.